الأسرة ما تبني الوطن، الوطن يبني الأسرة. جميل. الأسرة ما تبني الوطن، الوطن يبني الأسرة. الوطن يبني الأسرة. الأب مواطن مو نبي، وهم ابن كانوا يفتقد للحكم داخل قصره. الله. أنا أعرف هواية أسر يحكمها شايب منعزل، لا يكتب ولا يقرأ. الله. صح. الله. وهي الحكومات السبب، تشغل الناس بلا هدف حتى المخطط يجرى. من راسك تشيل العقل وتقول لك اصنع فكرة. الله. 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 هي الحكومات الله. السبب، هي الحكومات السبب، تشغل الناس بلا هدف حتى المخطط يجرى. من راسك تشيل العقل وتقول لك اصنع فكرة، ويبدي التوتر يشغلك عن فكرة تبحث بالقلب وتروح تصعد للقمم، بس انت داخل حفرة. وش ما كنت واعي، ايش ما كنت واعي وصرت تحكي بلغة وعي ونضج، تتحجم وترجع ورا وكل اللي حكيته تنكره. الله. ايش ما كنت واعي الله. وصرت تحكي بلغة وعي ونضج، تتحجم وترجع ورا وكل اللي حكيته تنكره. تعيش بوهم مصنوع لك، واقع مطرز بالورد، تحتار ميت لو عدل، تلتفت يمنى ويسرى. جلاد واحد كان لك، ولجل المساواة والعدل وحتى انت ما تحس بملل صار جلد في 10. راودني مرة اذكر حلم، راودني مرة اذكر حلم، شفت الشعب بيه مبتسم واستغربت وين الوجوه الصفراء؟ قالوا لي بالموصل عشت، بالكوت انا اذكر متت، وهو الحلم ما بي حلم، ليش حلمت بالبصرة؟ الله. وكل ما ركض بيك العمر، الله، كل ما ركض بيك العمر تتلاشى احلام الصغر. إيه. مستقبلك ذاك الحلو بيد الحكومة عصرة. تحلم كنت كافر صرت، تتأمل تحكمك سجن، ويا خوفي لو تنهض ردت هنا تصبح ذكرى. ما اريد تبني للوطن وما اريد تبني الأسرة، نعرف من أمريكا الحكم وكل احنا عندهم أسرة. الله.